هذا هو السؤال اللي لازم يطرح. ما هو السر؟ أنا نعطيكم وجهة نظري. خلينا نشوفوا هذا وشكون ضروري وش كاين. وجهة نظري هي أنه موضوع ابتسام حملاوي وبن شطاح وهاجر جاء للفاشلين والفاسدين في السلطة كهدية من السماء، جاءهم هدية على طبق من ذهب. لأنه قضية بن شطاح مع قضية السيدة ميليزي زوجة غرمول مع قضية ابتسام حملاوي مع هذه القضية تزامنت، والفشل الذريع للدبلوماسية الجزائرية في قضية الصحراء الغربية اللي كانت حديث الساعة. كنا نتكلم على قضايا مصيرية للدولة الجزائرية وأمن قومي، أمن استراتيجي، نتكلم على تحديات جيوستراتيجية، نتكلم على مستقبل الدولة الجزائرية بشكلها الحالي السياسي والاقتصادي والاجتماعي والجغرافي. نتكلم على مصير الدولة الجزائرية اللي فشلت السلطة فشل ذريع في معالجة هذا الملف. تخرج لنا قضية تاع بن شطاح وابتسام اللي خلت الفيسبوك كله يتكلم وتقلب منه وأصبحت قضية الصحراء الغربية أصبحت من الماضي وقضية تافهة، مثل قضية ناصر الجن اللي نسيناه. أين هو ناصر الجن؟ هل بالفعل تم إلقاء القبض عليه؟ أين هو؟ هل هو في السجن العسكري في البليدة؟ متى يحاكم؟ ما هي تطورات القضية؟ هل بالفعل موجود؟ هل تم إخفاؤه؟ هل تم قتله؟ هل تم تصفيته؟ هل هرب إلى إسبانيا؟ هل سلمته إسبانيا؟ هذه القضية كاع نسينا القضايا المهمة. مدير المخابرات الداخلية اختفى، فص ملح وذاب. قضية الصحراوية اللي هي قضية مصيرية تهم الدولة الجزائرية رقدت، طفات. ولا الفيسبوك كله والقاشي كل من هب ودب يتكلم على بن شطاح، هاجر، ابتسام حملاوي، كذا. بقينا نهضروا على القيلولة. الفيسبوك كله القيلولة. ومن بعد كان جات قصة أخرى، لا ها واحد تيك توكر هذاك نتاع الشلف بوجمعة ولا وسموها، مشدوه لقاو عنده البيتكوين ولقاو عنده الدراهم والعملات وكذا. يعني التفاهات. إذا السلطة تستثمر في هذه التفاهات لتخدير القاشي، لأنها سلطة فاشلة. لو كانت سلطة قوية ومتمكنة ومسيطرة، والإعلام إعلام موش زريبة، ليس زريبة إعلام. لو كان الإعلام إعلام، ولو كانت الدولة دولة والرئاسة رئاسة والرجال رجال. قضية هذه هلال الأحمر وبن شطاح هذا وابتسام تتحل في 10 دقائق. 10 دقائق تتحل. كيف؟ مثل ما حدث مع بيان وزارة الشباب. النائب العام لمجلس قضاء العاصمة أو أي مسؤول وزارة العدل أو أي واحد ينزل بيان قال بناء على ما يتم تداوله من كذا بن شطاح وفلان وفلان هذو مواطنين كذا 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 كذا، أمرنا نحن النائب العام بفتح تحقيق في الموضوع واستدعاء فلان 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 ويتغلق الملف. حبس قسم تمسخر هذا تاعك. هذه الفوضى هذه ابتسام حملاوي كما قال عبدو السمار لأنها صاحبة الرئيس، لأنها صاحبة بوعلام، لأنها صاحبة مش عارف أنا قاضي صوالح، لأنها صاحبة بن زديرة، لأنها صاحبة خرطي، لأن هذا الخرطي كله لا ينفع. لو كانت الدولة دولة والرئاسة رئاسة والرجال رجال والإعلام إعلام والدنيا دنيا. بيان واحد يطفي كامل النار. كاين اتهامات. بيان من النائب العام، نحن نائب العام لمجلس قضاء العاصمة أمرنا بفتح تحقيق في الموضوع التالي وسنوافيكم بنتائج التحقيق خلال أسبوع ولا أسبوعين ولا شهر. قضية تنتهي ونشوفوا شغلاتنا، نشوفوا أمورنا. لكن النائب العام لم يتحرك. لماذا؟ لأنه ما جاش تليفون. النائب العام ينتظر في التليفون، قال يا ودي ما قولوا ليش. بس هذه خدمتك انت النائب العام، هذه خدمتك، تتحرك تلقائيا. أنت تدافع عن الحق العام، تدافع عن الجمهورية، تدافع عن المظلوم.
انت راك تدافع عن الحق العام يا النائب العام وكيل الجمهوريه، تتحرك تلقائيا، ما تنساش ما تنتظرش المنقاذ، واحد ما ينقذك، واحد ما ينقذك يقول لك تحرك، وحدك تتحرك. قضيه تشغل الراي العام. نزل بيان قال باللي امرنا، وعندك السلطه انك تامر الضبطيه القضائيه للمخابرات الداخليه او الضبطيه القضائيه للشرطه او الضبطيه القضائيه للدرك، تأمر أو حتى الضبطية القضائية للأمن العسكري، عندك الحق كل الضبطية القضائية، كل أي ضبطية قضائية راهي تحت تصرفك. تأمر الضبطية القضائية لأي جهاز من الأجهزة الأمنية بفتح تحقيق واستدعاء المتهمين، استدعاء المتهمين والضحايا والشهود إذا كان شهود، استدعي كل الأطراف ومباشرة التحقيق في هذا الموضوع الذي شغل بال المواطنين، شغل الرأي العام، ونتهنى ويتهنى الفرطاس من حك الراس. لكن هذا الإجراء لا يخدم مصلحة السلطة الفاشلة التي تريد الاستثمار في هذا المستنقع النتن، لأنه من مصلحة السلطة أن الشعب القاشي يتلها ابتسام حملاوي والقيلولة وكذا وكذا، وهما وشني ألو ابتسام أجب دي روحك وما تبينيش روحك، أجب دي روحك، حتى القاشي ينسى القضية كما مالف ينسى البريكس وينسى الإقلاع الاقتصادي وينسى المستثمر الماليزي وينسى فلان، راه مالف الشعب ينسى، مالفين نخدروه ينسى. لازمنا نلقاو له حاجه نعطوا له شويه زطله ونكثروا القشيات يدخلوا باش الناس تزطل وتدوخ ونرقدوا القضيه. هذا هو فشل السلطه الفاشله الغبيه، هو السبب في عدم معالجه ملف ابتسام حملاوي والشله، لأن ابتسام حملاوي لحد الان راهي في المرصد وراهي في الهلال الاحمر وما على بال حتى بواحد، وراهي تنظم في اللقاءات، ونظمت اليوم لقاء في الجلفه وقالوا لها ما تروحيش ما تبينيش روحك، تيضرب لنا سمانه سمانتين ما تبينيش روحك، روحي حتى الفيسبوك حبسي طفي، لانه هذا الشعب ينسى. القاشي هذا تاع نخاله وشعير وراسيون، هذا غدوه نديروا له ازمه تاع كسمه نقص الحليب ولا السكر ولا الزيت، يتلهوا بالقهوه والسكر ينسوا الموضوع. اذا خلينا نخدروا هذا القاشي وكملوا البرنامج تاعكم. اليوم راحوا داروا نشاط عادي في الجلفه، بعثت واحد اسمه هذا عبد الكريم ولا اسمه هذا اللي راح واسمه يا رب لك على عبد الكريم، لك على عبد الكريم، هذا عضو في المرصد الوطني ممثل على ابتسام حملاوي او على المرصد، راح نظم ندوه في الجلفه، وغدوه راح الوهرن والله التيارت ولا الوهرن مش عارف، المهم عنده لقاء تاع 3 ولا 4 ولايات مبرمج من قبل، يعني ماهوش جديد. هذا داخل في اطار، خلوني نشوفوا واش من اطار، داخل في اطار هاو جلسات، هذا تحت رعاية السيد الوزير الأول، المرصد الوطني للمجتمع المدني بالتنسيق مع وزارة الداخلية والجماعات المحلية والنقل، ينظم الجلسة الولائية لجمعيات لجان الأحياء والقرى الولائية والقرى لولاية الجلفة 8 نوفمبر 2025. ها هو وين سي لكحل عبد الكريم، ها هو في الصورة راح للجلفة ونظم اللقاء وسطات كنبي، لأنه هذا اللقاء مبرمج منذ مدة، منذ شهرين 3 شهور قبل ما يصرى هذا التهريج، هذا مبرمج، وكان من المفروض أنه تترأس الجلسات ابتسام حملاوي، لكن لأنه هذه الظروف قال ابتسام قال ريح شدي سابعك وطفي الضوء، طفي الكونتور حتى عادي عادي. إذا السلطة الفاشلة الغبية المتهورة اللي دخلتنا في حياة تستثمر في هذه التفاهات حتى تغطي على فشلها الذريع في أمهات الأمور، في أمهات الملفات الثقيلة، ملف بالخصوص القضية الصحراوية اللي للأسف مثل ما قلت لكم رانا في فم المدفع وخسرنا، وعدنا سنة، بقات لنا سنة لازمنا نتحركوا فيها، لازمنا نغيروا استراتيجية حتى الأكتوبر 2026، وملفات أخرى كثيرة وكثيرة جدا، أبداها من الملفات الاقتصادية إلى ملفات الاستثمار، إلى غارج بيلات وراه واصل، إلى ميناء شرشال وراه واصل، إلى طريق السكك الحديدية تمرست تزير وراه واصل، إلى المستثمر الماليزي هذا وقتاش يجي رانا نستناو فيه، رانا شادين كما يقول لك الورد والطابيروج رانا فاتحين نستناو في الطيارة وقتاش تهبط، إلى الفوسفات وقتاش يبدأ. هذه الوعود الكاذبة كلها رانا ننتظروا فيها. إذا من مصلحة السلطة أنه مرة على مرة تخرج لك قضية ابتسام حملاوي، قضية هذاك تاع تيك توك تاع الشلف منا، قضية كذا منا، قضية كذا، كل مرة يخرجوا لك أمور تافهة وحقيرة
وبسيطة يلتي بها القاشي سوسات، والدنيا فانية والدجاج يموت، أمور ماشية ما كان والو. إذن علينا أن نضع حد أمام هذا التسيب، أمام هذا التهور، أمام هذا الفشل الذريع والخطر العظيم الذي يهدد البلاد والعباد. فاصل ونواصل. أجهزة الاستخبارات الجزائرية تتمتع بمصداقية عالية